اللي توصل الى 9000 وكسر بال live بالتحديات، ها، ايش قد تجيب لك فلوس؟ شوف، يمكن اذا اقول بس وقت تعطيني باختصار. ولا واحد حاكي عن ايش قد تجي مبالغ بال live، تمام؟ ايه. ولا واحد. بالعراق اذا اقول لك تقول لي كذاب. يجيك تقريبا اذا اكو داعم، طيب، تحياتنا للداعمين بالبرنامج، يجيك مرات $200، $300، اما اذا على هذا ال live ابو ال 10,000 لو ما له علاقة؟ اذا بالخارج، هسه مثلا اكو، تحياتنا، اكو تيك توكريه ملاحي سعود القحطاني، يوميته بالتيك توك ما تقل عن ال 400 500 الف دولار. باليوم؟ بالساعة. باليوم الواحد. عزل عزاش تيسير. 400 500 الف دولار بالساعه. زين، انت باليوم ايش قد؟ انا ما اخفي عليك، احيانا.